مرحبا متابعيني، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. اليوم فيديو جديد، روتين مختلف، ان شاء الله يعجبكم. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، تعليق حلو منكم. بنات، الصبح اني تريقت، طبعا ما شوفتكم الريوق مالتي، قلت لكم اني ما اكرر الروتينات او الشغلات اللي اسويها. هنا بنات، حماتي حبت انه طماطة وبيض اسوي لها، فسويت لها على الريوق. وهنا بنات خليت اكل، احنا مو عندنا دجاج او شي، بس عندنا هذن، هيجي نحب شكلهن موجودات بالحديقة، شكلهن حلو الدجاجة وهذا الديجي وياها. خليت لهن اكل، وكان دنيا الصبح، الاجواء كلش حلوة. صورت لكم مقتطفات من الحديقة، والاجواء كانت كلش حلوة، الجو فد شي بنات. وصورت لكم بعدها، صورت لكم الغدا والعشاء من سويته، وهذا الروتين. هنا بنات، صورت لكم هاي البزونة مالتنا، دائما هي موجودة عندنا، وحتى قبل فترة جابت يمنا، وهي أليفة وكلش حلوة بنات، مثل ما تشوفون هنا كانت يمي واقفة، شكلها كلش حلو بنات. أو البزونات الصغار مالتها يمنا، ودائما موجودة لأن نخلي لها أكل. وهاي هنا بنات سويت تمن أحمر وسمك على الغداء، مثل ما تشوفون. طبعا ما شوفتكم من سويته، بس آخر شي هنا بنات، هذا لحم مسوي همينه للي يحب، ما يحب هاي الأكلة أو السمك، لأن احنا عندنا بالبيت ما يحبون السمك، فسوينا لحم. هنا بنات حضرت التتبيلة مال السمك حتى أقليه، لأن حجم مالته احنا دائما نشوي بنات برا على الحطب أو الفحم، نشوي برا، نخليه بالطرمة ونسوي. هنا بنات كنت دا أخبز، الظهر خبزت مثل ما تشوفون، شفتكم مقتطفات منها مثل ما قلت لكم بنات. هنا أنا كنت دا أخبز، كملته، بقى فد شي قليل وكملته. هنا بنات العشاء، سويت باذنجان، سويت بوتيتو، وسويت فلافل. وبعدها بنات اكو هم اكلة سويتها، طبعا راح تشوفون انه هي فد اكلة غريبة او ما حد ماكلها قبل، بس اني احبها بنات، كل فترة اكلها. هنا بنات، سويت الراس مال الدجاج، و الراس مال الدجاج كلش احبهن بنات، راح تستغربون بس انا احبهن. طبعا هن بيهن هواي فوائد بنات، بيهن كولاجين، بيهن كلش فوائد للمفاصل. وهاي هنا بنات كنت دا انظف بيهن مثل ما تشوفون، نظفتهن بمي حار وكنت دا انظفهن وبعدين سويتهن. اي بنات نفس ما قلت لكم، طبعا كلش احبهن، احبهن اكثر من الدجاج واكثر من اللحم، راح تستغربون بس اني طبعا هاي الاكلة احبها، واحب الباكة، هاي الشغلات انا احبهن، اكثر من الدجاج واللحم. الدجاج يجوز امل منه، بس هو هاي اكلتي، ومرات ما صار لي هواي ما اكلتها، فقلت خل اجيب من يمها. وبنات السمك طبعا انا لو اكله كل يوم مو امل منه، كلش احبه، احب اكل السمك دائما بنات. طبعا بنات، اكو فيديو ان شاء الله راح انزله لكم كلش حلو ونفس ما تحبونه، و فيديو كلش حلو، بس منتظرة يكمل كله، مثل ما اريده، بعد بشغلات، وان شاء الله انزله لكم، ان شاء الله ينال اعجابكم. وبالنسبة الفيديو روتينات طبعا بالعطلة، العناية بالبشرة وهاي الشغلات ان شاء الله هم اسوي، ان شاء الله عن قريب هم اسوي، شغلات منوعة ان شاء الله، شغلات جديدة راح اسويها بالقناة، ان شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم ونفس ما تحبون. هنا بنات كملتهن، وهنا بنات برا ما كملتهن، وهاي هنا، كنت دا اطبخ بيهن، سويتهن طبختهن بهذا الشكل بنات، طلعن كلش طيبات. طبعا الشغلات اللي تخلوها عليها كمون، كاري، بهارات مرقة عادية قليل، ماجي دجاج، بصل، ورق غار، وحسب انتم الرغبة تردونه ناشف كلش.